أعزائي المشاهدين، مساء الخير عليكم ومرحبا بكم مجددا في قناة فاتي ديليس. إن شاء الله تكونوا كامل بخير. الزوف اللون عندما مثلا مي جيسبر كو تو الموند فا بيان. قبل ما نبدا لكم هذا الفيديو القصير حبيت نقول لكم يعني سمحوا لي على هذا الغياب، وحبيتكم يعني اليوم تشاركوني في وصفة خفيفة وظريفة درتها للفطور لولادي. الو قلت علاه لا ما نشاركش بها احبائي ويشوفوها كيفاش تندير، اللي هي لا بيتزا كاري. دونك كلكم تعرفوا لا بيتزا كاري كيفاش عامله. دونك سيت اون بيتزا سامبل، ولا ديكوراسيون تاعها يعني كل واحده فيكم كيفاش ديكوريها، ومليحه يعني تاني في هذا الصيف. دونك حاجه بارده. دونك واش يلزمنا باش نديرو هاد لا بيتزا كاري؟ اذا اليكم المقادير التاليه. دونك هنا يلزمكم من باتا بيتزا، دونك درناها بليزيور فوا. دونك من بعد نخلي لكم اللين تاعها في صندوق الوصف. هنا يلزم لكم لا طوماط كوبي اون لاميل، فلفل طرشي الخضار، ان بو دو مايس، ان بو دو فلفل طرشي اوسي من الاحمر ولا الاورانج ولا الصفر. هنا لا صوص طوماط درت لها شويه تاع زيت زيتون، شويه تاع لوريغون. وتاني واش يلزمنا الحشيش تاع المعدنوس هنايا، وشويه تاع البصل كوبي اون لاميل، وشويه تاع زيتون، اي بيان سور لو فرomاج. هذا يعني هو حسب واش عندكم نتوما. دونك نبداو في تحضير هاد لا بيتزا. Bon, donc d'abord on doit fariner le plan du travail تاعنا بلا farine. On prend la pâte et on doit l'étaler bien sûr. دونك هاد لاباط بيتزا كما قلت لكم درناها في شحال من خطره في الفيديوهات. دونك واش درت لها ببري 500 غرام دو فارين، زدت لها 2 كويير ا سوب دو لويل دوليف ولا الويل فيجيتال، يعني واش عندكم نتوما في الدار ديروه. ودرت شويه بيان سور الملح ببري واحد 8 غرامات تاع الملح، وزدت لها تاني واحد 15 غرام تاع لا ليفور انستانتاني، ولا عندكم لا ليفور فريش ديروا لا ليفور فريش. اي بيان سور نطموها بالماء، دونك الا يعني تعجنوها حتى تولي لكم ليس، وتخلوها ترتاح باش تخمر. بعد كي تخمر نبداو حنا نحلوها بالغلو. دونك هنايا نحلو ان ريكتانغل. لا بات بيان سور ما يلخش تكون بزاف خشينه ولا رقيقه، يعني تكون متوسطه. الوغ هنايا حبيت ندير 2 بلاطو تاع بيتزا كاري. نتوما تقدروا ديروا يعني وحده ولا زوج، هذا يرجع لكم نتوما حسب افراد العائله تاعكم. فوالا دونك نحلها ان ريكتانغل كما راكم تشوفوا. دونك هنايا كيما نوري لكم هنايا عندي 2 بلاطو ريكتانغل. دونك هنا بعد ما حليت لاباط ديالي، الوغ لا ديكوب اون دو. انا يعني على حسب لي بلاطو ديالي، دونك باسكو راح ندير لكم زوج. Donc bien sûr je farine toujours le plan de travail avec de la farine. نعاود نحط لا موتي تاع لا بات، نزيد نطليها بالغلو باسكو كي تقطعيها ومن بعد تعاودي تقلبيها الفاسو بيتريسير، دونك راح ترجع لكم شويه خشينه. دونك نزيد نحلها بالغلو، يعني ما يلاقش تجيكم بزاف خشينه لاباط، تجيكم ابوبري quelques millimètres، يعني presque كيما لا ميم تكستور تاع لا بيتزا ايطاليان، يعني ما تجيكوش بزاف خشينه. جو برون لو بلاطو ديالي ونحطها على لو بلاطو. دونك الا نكون يعني متاكده بلي لاباط كامل دخلت لي كاع في لي كرو تاع لو بلاطو قبل ما نقطع ليكسي تاع لاباط. فوالا il faut s'assurer que la pâte ديالنا فريمون تحطت بيان في البلاطو، ومن بعد نقلع افيك اون روليت، نقلع الزياده تاع لاباط يعني كما راكم تشوفوا هنايا، نقلع الزياده تاع لاباط. ومن بعد نبدا نحشيها لاصوص وبلي كاع لي زانغريديون اللي وريتهم لكم من قبل. ودوكا اعزائي المشاهدين راح نجبد لا دوزيام بارتي تاع لاباط. دونك نفارين توجور لو بلان دو طرافاي باش ما تلصقناش، وش ليطال اونكور اون فوا بلو غولو باش ندير لها ميم ايبيسور اللي درناها في الاول. كيما قلت لكم ما تخشنوهاش بزاف،
يعني لا قد يكون فريمون شويه رقيقه، باسكو ما تنساوش يعني اليفور اللي درنا لها راح تزيد تنتفخ لكم يعني في الفوق. الوغ جو بريفير تكون شويه رقيقه، ونديرها دوكا في لو بلاطو. اي بيان سور يفو بيان لا ديبوزي، ونحيو من بعد ليكسي تاع لاباط هايليك، نحيناها كامل بلا غولات لاباط الزياده اللي كاين. دونك هذه هي هاد لاباط هذه يعني صدقوني تقدروا ديروا بها بزاف صوالح. تقدروا ديروا بها لي سوفلي، تقدروا ديروا بها لي ميني بيتزا. وكما قلت لكم يعني وصفه خفيفه ومليحه للصيف، يعني حاجه سهله وما تاخذش وقت. فوالا انايا ربي خداتني واحد ان دميور، والحق طابت لي بالخف ميم في الطياب، ما تاخذش بزاف الوقت في الطياب، طيب لكم بالخف. دونك هذه هي. دونك دوكا اون فا بروند لو بروميير ريكتانغ تاع لاباط. هنايا لاصوص كما قلت لكم درت لها شويه تاع لوريغون، شويه تاع زيت زيتون، شويه تاع الملح، ونخلطهم كامل مع بعض. سواء تشرو لاصوص هكذا واجده ولا تصنعوها في الدار، يعني حاجه سهله. تحكموا لي طوماط ديروهم في الماء سخون، بعد تنحوا لها القشره وترحيوها وتعقروها كامل. دونك ناخذوا هاد لاصوص هذيا اون فا ليطالي بيان سور لا سيرفاس دو لا بات. دونك نقسموهم على زوج. فوالا دونك لاصوص بيان سور ما تكثروش بزاف يعني تجيكم شويه يعني متوسطه. On va l'étaler avec une spatule bien sûr باش تجيكم سهلة، mieux que نتوما تيطاليوها avec une cuillère ou avec une louche. Donc je préfère تستعملوا يعني une spatule, c'est mieux. Donc j'étale كامل la sauce sur toute la surface de la pâte. هايديك نزيدو تاني la deuxième. Voilà. كما راكم تشوفوا ما كترش بزاف لاصوص، وتاني ما ديروش غير شويه سينو تجيكم ناشفه. دونك ما ديروا بزاف، ما ديروا شويه، ديروها يعني متوسطه. هايديك دونك جيت كامل لاصوص سور لا سيرفاس اي جو كومونس ندير يعني الحشوه لداخل. اذا اخواتي هنايا بعد ما درت لاصوص لا بيتزا ديالي، دونك جينا دوكا في التزيين تاعها. الوغ نبدا ندير عليها باغ اكزومبل البصل. انا كما راكم تشوفوا قطعته يعني شويه صغير ماشي طويل بزاف، درتو اون لاميل ودرتو شويه رقيق. دونك هايليك دونك ما نكثروش بزاف، نديرو غير شويه برك، سي جوست بور دوني دي غو ا نوتر بيتزا. دوكا واش نزيد لها شويه تاع الفلفل الطرشي. انا هنايا خيرت لها دو كولور، لو روج اي لو فير، نتوما واش عندكم في الدار ديروه. دونك هنايا التقطاع تاعو بيان سور ما درتوش بزاف طويل، يعني درتو متوسط الى يبان شويه، وبيان سور ما يلاش تقطعوه بزاف صغير سينو ما يبان لكمش مليح. هايليك دونك نحط غير شويه يعني سور لا سيرفاس. نزيد عليها الطرشي الخضر كما راكم تشوفوا هاوليك، يعني مقطع دو لا ميم فاصون كو الفلفل الاحمر. دونك قطعته موين. الوغ ندردر عليه غير شويه برك. والاخوات اللي ما عندهاش الاصفر ولا الاورانج ولا الاحمر راني با اوبليجي باش ديروا غير الخضر سيتو. يعني هنايا حبيتكم يعني برك تكثروا لي كولور باش تجيكم لا بيتزا ديالكم شابه. كيكون فيها بزاف تاع لي كولور سي فريمون جولي. دونك واش نزيد عليها دوكا عفوا نزيد عليها لو مايس. دونك لو مايس هنايا بيان سور سي فاكولتاتيف. دونك تقدروا تعوضوه باغ اكزومبل ترابيو باغ اكزومبل ان اوف دور، ترابيوه باش يكون فيه لا كولور جون، يعني تقدروا تعوضوه. دونك سي سا. دونك جو باربي ان بو بارتو سور توت لا سيرفاس تاع لا بيتزا ديالي. دونك هنايا اخواتي كل الحشوات اللي درناهم هنايا ديروهم كامل على ضربه، تحشيو كامل لا بيتزا ديالكم. وتقدروا ديروا واش تحبوا فيها، تقدروا ديروا باغ اكزومبل لو بولي، تقدروا ديروا لو طون، تقدروا ديروا باغ اكزومبل لي شامبينيون، لا فيوند هاشي بيان سور اذا طيبوها على لافونس كي لا فيوند هاشي كي لو بولي بيان سور طيبوهم ومن بعد ديكوروا بهم لا بيتزا ديالكم. تقدروا ديروا لي فروي د مير، يعني كل اخت والامكانيات تاعها، كل اخت واش عندها في الدار. دونك اني با اوبليجي، انا هنا درتها يعني كامل بلي ليغوم.
دونك كل وحده كيفاش تحب ديرها. تقدري تاني كديري لي هادوك لي زيبينار. دونك سي سا. دونك هنايا واش زدت لها تاني، زدت لها شويه تاع لا طوماط. هنايا قطعتها بيان سور اون لاميل، وما نكتروش بزاف، نديرو ان بوبري 5 او 4 لاميل دو طوماط في العلين، ما تكتروش بزاف. دونك هذه هي. واش نزيدو لها دوكا، نزيدو لها شويه تاع الحشيش معدنوس. دونك قطعته يعني شويه صغير. دونك نددر عليه شويه تاع الحشيش. وتقدروا تاني تعوضوه يعني بالكرافس، الورق تاع الكرافس هذاك تقطعوه يعني شويه شويه، سافا دوني اوسي دي غو. ودردروا تاني عليه من الفوق. دونك هذه هي. الوغ اخواتي هنايا كملت كامل التزيين تاع لا بيتزا ديالي. ميتنا دوكا واش لازم نديرو لهاد لا بيتزا، نديرو لها شويه تاع زيت زيتون، يعني ماشي بزاف، غير شويه حنايا باش ما تجيناش يعني ناشفه في الفوق، باش تقعد لنا توجور جوتوز. اللي ما تحبش دير زيت زيتون تقدر دير زيت المائده، يعني كل وحده والذوق ديالها. ونزيدو لها شويه تاع الزيتون اونتي. انا هنا خيط لا كولور فيولي، وانتم لا حبيتي ديروا لو فير ولا لو نوار، يعني هذا كل وحده والذوق تاع الاخت. تحبوا ديروه يعني اون رونديل ولا اونتي كيف كيف. دونك كيما قلت لكم لو فور بيان سور راني شعلته على لافونس وخليته يسخن. درتو بيان سور ا 350 دوغري فahrenheit، واللي عندها سيلسيوس تقدر ديرو ا 180. دونك لا دوغي تاع هاد البيتزا هادية تقعد ببخي ما بين 35 حتى 40 دقيقة، يعني ما تاخدش وقت بزاف. وماذا بكم يعني طلعوها شويه الفوق، ما تهبطوهاش بزاف باش تجيكم توجور طريه وما تنحرق لكمش من تحت. دونك هنا اخواتي كما راكم تشوفوا لي دو بيتزا تاعنا ام طابو. دونك كما قلت لكم الفرماج توجور نخلوه اون ديرنيي. دونك نربيو لها شويه فرماج بالفوق، والفرماج بيان سور واش عندكم نتوما ديروه. انا هنايا درت لها شويه تاع لو شيدار ميلونجي افيك دو لا موتزاريلا. دونك نربي لها كامل سور لا سورفاس. دونك ولا ما عندكمش هكذا لو شيدار ولا تقدروا ديروا باغ اكزومبل الفرماج اون بورسيون ولا فوندو، يعني ديروا هكذا اون بتيت ميات، تحطوا دي بتي مورسو كامل سور لا سورفاس. ولا سينو تقدروا يعني ترومبلاسيوه افيك ان نوف دور، يعني كي ترابيوه شغل يبانلكم كيما الفرماج، يعني يجيكم شباب تاني. وغابي ان نوف دور من الفوق هايديك. دونك نربي كامل سور لا سورفاس، وندير بيان سور بور لي دو بيتزا، ونعاود من بعد ندخلهم في الفور ان بوبري 1 ا 2 مينوت جوست. دونك هنا كيما راكم تشوفوا بعد ما درت له شويه تاع الفرماج كيما قلت لكم ندخلهم تاني في الفور ان بوبري 1 مينوت ا 2 مينوت. انا جوست باش الفرماج تاعي يدوبلي ويقعد لي هكذاك صفر. الخواتي هذيك نوطخ بيتزا دونك طابت لنا بعد ما قعدت ببخي واحد 35 دقيقه في الفور. دونك كما راكم تشوفوا هنايا وحده بيان سور درت لها شويه لو شيدار افيك لا موتزاريلا، وحده درت لها جوست لا موتزاريلا. دونك راح نقطع لكم ان مورسو وتشوفوها كيفاش عامله بالداخل، يعني صدقوني يعني تري كروستيونت طريه وبنينه بيان سور. دونك نقطع لكم ان مورسو وتشوفوها كيفاش عامله من الداخل. دونك هاي ليك كيما راكم تشوفوا قطعت لكم ان مورسو. كيما راكم تشوفوا هنايا ماشي خشينه بزاف، ما جاتنيش بزاف عاليه، جاتني متوسطه هايديك، وما طيبتهاش بزاف. دونك ماذا بكم ما تخلوهاش بزاف مطوله في الفور سينو تجيكم يابسه. ريغاردي دونك ري كروستيونت وطريه فوالا. دونك صدقوني يعني بيتزا بنينه وما تاخدش وقت، جربوها يعني في هاد الصيف. واللي لاباطي كانت ديجا بقات لي درت بها شويه تاع خبز الدار هاوليك. اذا اخواتي هكذا يعني نقول لكم دوكا غير بقاو على خير وتهلاو في رواحكم، وان شاء الله تكون الوصفه تاع اليوم عجبتكم. اذا نجربوها في الدار حاجه سهله ومليحه للصيف ومليحه للدراري. دونك نقول لكم اذا الى اللقاء والى الملتقى.